هاي بالضبط مثل الاب اللي قرر يتفيتر بالسيارة وكل شوية يصيح ابنه انطيني شو اسمه، وهذا الجاهل يبقى خطيه يفرفر بذانه سوداء عليه، ما يعرف لا بيسال شنو هو شو اسمه لانه الاب معصب، ولا بي يسكت، فيشوف شكو شيء قدامه يناوش اياه، سبانه، لينكي، صمونه، واشر، قفيص، درنفيس، زبابيك، شكو شيء ما له قيمة يشيله ويعطيها لابوه. ها، وطبعا هو الاب اصلا ما يعرف شو يريد، فيصير عصبي اكثر حتى يغطي فشلته، فيسحب لك بابا مو هذا شو اسمه، جيب لي شو اسمه اللي ما يعشق بالشو اسمه فوق هذا هناك، شبيك جيبه. وهسه الجماعة يقولوا لك نحافظ على الذوق العام. زين، شنو الذوق العام؟ انا اقول لك، شوف، الذوق العام هو الشو اسمه لما ما يعشق بالهذا فيطلع لك هناك، يعني واضح شنو. سيدي، خلينا نتبع بعد واحد، بلكي نعرف شنو المحتوى الهابط حتى نعرف شنو الذوق العام. والله هسه مال خلي ادزك هسه تجيب لي شو اسمه واخليك تحير. اجيبه. والله، ومن هناك جيب لي اياه، من هناك، يلا جيب لي اياه من هذاك شو اسمه، من هناك، روح تعال.